انا جيت. طب لو سالنا اي حد عن فهمي هيقول لك ان ده اقدم واحد بيعمل سندوتشات كبده في اسكندريه، اقدم من الفلاح واقدم من كل منافسينه. حتى هو كاتب ان هو تاسس سنه 1915، طبعا ده تاريخ كبير جدا في السندوتشات. لكن اتفاجئنا بقى ان هو عامل منيو باسعار خرافيه جدا، والاسعار قليله قوي، ولسه منزل المنيو جديد، منزل بقى بيتزات وسندوتشات تانية وحاجه فوق العظمه. فقررنا ما نضيعش الفرصه ديت ونجربه، زي ما قلنا لكم ان احنا هنجيب لكم احسن حاجه باقل سعر واحسن جوده. فيلا بينا بقى نشوفوا فهمي عمل ايه. عمل بيتزا، فتعالوا نشوفوا البيتزا مع بعض، وهنشوفوا كمان المكرونه والسندوتشات. يلا بينا نشوفهم مع بعض ونشوفوا ايه وضعهم. يلا نبدا بالبيتزا، انا متشوق جدا لما اشوف فهمي عامل ايه في البيتزا. سعر البيتزا اللي فيها لحوم عامله 70 جنيه، دي الكبيره، والصغيره عامله 60 جنيه. طبعا انا ما شفتش حد بيعمل بيتزا بالسعر ده. ده شكل البيتزا عند فهمي. مش عايز اقول لكم ريحه حلوه جدا جدا جدا. انا جبتها بسطرمه لاني بحب البسطرمه، قلنا نجربوا البسطرمه بتاعته. ده شكل البيتزايه، شايف ان حجمها وشكلها كويس جدا. يلا بينا ندوق الطعم. حاطط شوكه، وطبعا احنا مش عايزين الكلام ده. ده شكل السلايس، وده شكل العجينه بتاعته. العجينه طريه قوي، والريحه ما اقولكوش على الجمال بصراحه. بسم الله. بص، هو في غلطه كبيره حاصله. هو تقريبا البيتزا مشكل، لان شايف فيها بسطرمه، واللي دقتها دي فيها لحمه، فطعم اللحمه فيها كويس. انا دي اول غلطه. طب خلينا نشوف البسطرمه. بس هو هي جايه غلطه، يعني مش عايزين ايه. دي البسطرمه، بسم الله. عايز اقول لكم طعم العجينه حلو جدا، لكن فيها مشكله صغيره خالص، ناقصه ملوحه. وانتوا عارفين في الولاد القديمه ان انا ما بحبش الحاجه تكون عادبه شويه، لكن نظبط الموضوع دوت لو عطانا ايه، لو عطانا كومنت عليه. لكن طعم الجبنات اللي محطوطه حلوه جدا، اللحوم اللي عليها فريش ونظيفه، والبسطرمه حلوه مقارنه بسعرها بصراحه. هي توب التوب. تعالوا يلا بقى نشوفوا بقيه الاكل عامل ايه. ودي كانت اول غلطه، لكن كطعم امتياز. هو عامل 3 سندوتشات مشكل لحوم ومعاهم مخلل ومشروب لتر. طبعا هو مراعي جدا ان هي تكون مصري، فهو مع المقاطعه يعني. خلينا نشوفوا بقى السندوتشات ايه وضعها. ده سندوتش ميكس لحوم، ده تقريبا لحمه على صدق على سوسيس على بسطرمه، فهو عامل حاجات كتير جدا. تعالى ندوق السندوتش عامل ازاي. لا عايز اقول لكم الاكل ده رجعني لزمان قوي. السندوتش ده كنت باكله زمان كده، زمان وانا صغير، بس الطعم جميل جميل جدا. حتى اللحوم طعمها حلو. سوق السوسيس، استخدم السوسيس حلو قوي، تحفه تحفه تحفه، طعم حلو جدا. بس انصحكم الاكل ده لازم تاكل سخن. معاه 2 مخلل. تعالوا نشوفوا سندوتش تاني، هل هم برضو ولا عامل اختلاف؟ هو نفس الساندوتش بنفس تفاصيل. تمام، خلينا نسيبوه. السندوتش التالت هو قايل لي الصراحه ان هم الثلاثه مشكل لحوم. انا ما توقعتش ان هو ممكن يكونوا ثلاثه نفس الشكل، بس كان في تريكات ان هو كان قايل لي المفروض عليه موتزاريلا وما عليهمش موتزاريلا، فبرضك محتاجين نسيب كومنت على الموضوع ده. لكن هو حجم الساندوتش شايفين هو مليان بصراحه. وطبعا عايز اقول لكم العرض ده مش محتاج ان هو يبقى فيه كلام اصلا. ده سعره 80 جنيه ومعاه لتر بيبسي، فطبعا الحاجه تحفه جدا. تعالوا بينا بقى نخشوا على اللي انا متفائل بيها جدا، المكرونه. انا طلبت مكرونه بسطرمه واتمنى ما تكونش قلشت منه. يلا بينا نشوف المكرونه بتاعته عشان انا متفائل بيها بصراحه. واخدين شوك كتير. طيب مبدئيا كده الطبق ده سعره 60 جنيه. تعالى بقى نشوف الطعم. انا مش متخيل بصراحه ان الحجم ده كله ب 60 جنيه. هو الحشو فيه بسطرمه، بسم الله. طعم الخضار بتاعه كان محتاج يتسوى سيكه، لكن انا شايفها ان هي مليانه جدا. فيها بسطرمه كتير بصراحه. الخضار بتاعها كتير، مكرونه حلوه قوي. برضك الاكل عادل جدا، مش عارف ليه يا فهمي عامل اكلك عادل. طب خلينا نشوف ديت ونشوف التانية. ده طبق وسط، المفروض ان ده سعره 50 جنيه. برضو انا شايف ان حجمه مقارنه بسعره حلو جدا. ده فراخ المفروض. تعالى بقى نشوفوا الوضع جوه ايه نظام. بسم الله. شوف الجبنه بصراحه اللي عنده ممتازه جدا. بسم الله. طعم البشاميل حلو قوي. طعم البشاميل واضح جدا هنا في الفراخ. تمام، والفراخ اللي فيها مستواه كويس جدا، مستواه كويس جدا الفراخ. لكن اللي انا شايفه ان هو برضو كان محتاج يظبط الملوحه بتاعت الاكل شويه. انا لغايه دلوقتي انا منبهر جدا بالاسعار دي، بالكميات دي، بالوضع ده. فهو بصراحه بيعمل عظمه. جربوا فهم يا جماعه، لان هو عدل المنيو بتاعه وعدل اسعاره وبقى حاجه توب التوب.
ما تنسوش في نهايه الفيديو تدعمونا وتعملوا لايك وتعملوا لنا سبسكرايب عشان تتابعوا كل حاجه جديده تنزل معانا، واشوفكم في فيديو جديد وسلام.